مرحبا بكم مشاهدينا في موجز الأنباء من قناة الجزيرة. قال مدير وكالة الاستخبارات المركزية الأمريكية ويليام بيرنز إن تسريب وثائق عسكرية أمريكية سرية أمر مؤسف للغاية، لكنه لم يذكر تفاصيل بشأن ما وصفها بأنها تحقيقات مكثفة للغاية من جانب وزارتي الدفاع والعدل. من جهته قال وزير الخارجية الأمريكي إن بلاده تواصلت مع حلفائها وشركائها على مستويات عالية خلال الأيام الماضية بشأن الوثائق المسربة وطمأنتهم بالتزامها بحماية معلوماتها الاستخبارية. وقال وزير الدفاع الأمريكي لويد أوستن إن واشنطن تأخذ قضية تسريب الوثائق السرية على محمل الجد، وأضاف أنه يعقد لقاءات يومية مع قادة عسكريين كبار لمتابعة القضية. استبعد ويليام بيرنز مدير وكالة الاستخبارات المركزية الأمريكية شن الصين حربا على تايوان رغم إصدار الرئيس الصيني أوامر بالاستعداد لغزو الجزيرة بحلول عام 2027. ونقلت رويترز عن 4 مصادر وصفتها بالمطلعة أن الصين تخطط لفرض منطقة حظر طيران شمال تايوان بين 16 و18 من الشهر الجاري. من جهته قال الجيش الصيني إن السفن البحرية الصينية تواصل تنفيذ التدريبات القتالية حول جزيرة تايوان. في المقابل قال وزير الخارجية تايوان إن الصين تهدد بالحرب وإن بلاده مستعدة للدفاع عن نفسها. قرر رئيس الحكومة الإسرائيلية بنيامين نتنياهو وقف الاقتحامات الإسرائيلية للمسجد الأقصى فيما تبقى من شهر رمضان. أقالت رئاسة الوزراء الإسرائيلية أن نتنياهو قرر منع دخول اليهود إلى باحات الأقصى حتى نهاية الشهر، في حين هاجم وزير الأمن القومي إيتمار بن كفير هذا القرار وقال إنه جاء بسبب موجة الإرهاب، ووصفه بالخطأ الفادح الذي سيؤدي إلى مزيد من التصعيد حسب تعبيره. أكدت هيئة البث الإسرائيلية مقتل فلسطينيين برصاص الجيش عند مستوطنة ألون موري المقامة على أراضي قرية دير الحطب شرقي نابلس في الضفة الغربية. وادعى جيش الاحتلال أن الشاهدين حاولا إطلاق النار صوب المستوطنة. مشاهدينا، انتهى هذا الموجز، شكرا لكم وأينما كنتم في أمان الله.